هلا وهلا اهلا لاباس عليكم على خير. دونك لا فيديو لا ولا لا لاتولي سويفون. دونك اليوم غادي نهضروا على ليليغونس. شنو هي ليليغونس؟ شنو معناها؟ وكما كنقول لكم دائما باش تتبعوا معايا، راه ماشي حيت كنقول مثلا هادشي اللي غيكون في ليليغونس يعني انه هادشي هو اللي خاصكم تلبسوا. لا، كنعرف اشنا هو شاك ستيل، عرفت شنو هو لو رافينمون امتى كنلبسوه. دابا غندوز لليليغونس وغنشوفوا امتى غنلبسوها، وغادي نعاود ندوزو لو كاجوال شيك ونشوفوا امتى نلبسوه. الوغ من تعرفوا انا الهدف اللي بغيتكم توصلوا ليه هو انه فاش ما يكون شي ستيل تولي تعرفي شنو هو هذا لو ستيل هذا واشنو اللي كيكون في هذا لو ستيل. ما عمركي اولا تاخدي فكره تقولي هادي سي با اليغون، قالت لنا زينب سي با اليغون، اولا هادي سي با رافيني. نو، نقدروا نلبسوا شي حاجه ماشي في ليليغونس، نقدروا نلبسوا شي حاجه ماشي في لو رافينمون، حيت كما قلت لكم لو ستيل اللي كنرتاحوا فيه بزاف اي سورتو مع هاد لو مود دو في اللي ولا عندنا دابا. سي فري يا بوكو دو اون ان بو سبيد، خاص تكوني براتيك اي سورتو زاد خرجنا لي زيسبادري على مود. دونك ولينا بوكو بلوس شحال من واحد فينا كيرتاح في لو كاجوال اولا لو كاجوال شيك. ولكن ماشي يتنسى علينا، حيت بعض المرات كيمشي شي حد كتلاقي مع شي حد في شي ايفينمون ولا في شي بلاصه اللي خصو يكون لابس اليغون كيجي لابس كاجوال شيك. دونك نعرفوا ليليغونس وشنو هما لي شوز اللي ما كيداروش فيها وشنو هما الحويجات اللي كنعتمدوا عليهم. الوغ اول حاجه ليليغونس الي موان بحال ان بو شويه هابطه على لو رافينمون. Donc on est un peu flexible, c'est-à-dire on peut combiner des matières, mais des matières qui ont vraiment une belle matière, la soie, la laine, le coton, le cachemire. Donc c'est des matières qui sont surtout انا دائما كنوصيو كنعاود نوصي في جميع لي ستيل، سواء الرافينمون او لا في لو كاجوال او لا في ليليغونس على لا ماتيير. فاش نكون لابسه شي ان بو يكون لا ماتيير ديالو زوينه واقف وشاد في راسو، الا لابسه اون فيست تكون اون تري بيل فيست، لي بوطون ديالها زوينين، ما خاسرينش، السنسله ديالها ماشي تكون دوك السناسل اللي ما كيكونوا تشيب. حيت بعض المرات كتلقاي اون فيست قاده وكتلقاي مثلا شي ناس كيبيعوا ليميتاسيون ديالها، فكتمشي كتلقاي لا فيست انت كاع شريتيها موان شير ولكن كتشريها كتبهدل اولا كدغيا كتخسر ليك. انا ما كيعجبنيش نقول اشنو لي مارك اكزاكت، ولكن كاينه واحد لا مارك اللي معروفه عندنا في المغرب كتلقاي ليميتاسيون ديالها كيبيعوها في دوك لي ماغازان صغيورين، ولكن راه ماشي هي. واخا كتقولي راه شريتها موان شير، بعض المرات كتلقايها ماشي هي، غير التيكيتا بحال بحال ولكن لا ماتيغ ماشي هي، كتشريها كتخسر لك ولا كتغي كتحبب ولا كتكون ما شاداش في راسها. دونك فلهذا اول حاجه كما قلت لكم ليليغونس كنقدروا اون بو كومبيني ما بين لي ماتيير. يعني ماشي ضروري تكون بحال الفوق بحال التحت نفس لا ماتيير، ماشي بحال لو رافينمون خصك تلبسي الا لبستي ان طايور تلبسيه بحال الفوق بحال التحت، الا لبستي اون غوب تلبسيها مقاده زعما هكذا. ليليغونس تقدري مثلا هاد لافيست جاتك مع هاد السروال تلبسيها، بحال دابا انا لابسه هاد لافيست اوجوردي مع ان بونطالون اون فيلور، دونك جو بو لا كومبيني. مي باغ كونطخ لو رافينمون كتلبسي كلشي بحال بحال. الوغ ما عليناش، دونك tu peux composer كيما قلنا لي بياس. الوغ لو رافينمون ليليغونس باردون كنعرفوا اننا كنلبسو فيها دي فيست باش كتعطيك ديك اليغونت. الا ما لبستش اون فيست كنلبس اون شوميز، يعني اون شوميز اللي كتكون اون تري بيل شوميز. الا ما لبستش اون شوميز كيبقى لي عندي لو ان بول، كيقدر يكون ماشي كيقدر، لو بول خصو يكون اون بيل ماتيير، ان بول ان بو ستيلي ولا رافيني، زعما في الشكل في لو ستيل ديالو ولا في الشكل ديالو راقي. يعني ماشي نابورت كيل بول لبس شي تريكو الصوفا سخون غليظ ونقول راه جو سوي اليغونت افيك هاد لو بول. دايوغ انا غادي ندير لكم بحال حاضرين معايا في لا فورماسيون، ستادير كاع دوك التصاور اللي كنوري في البريزونسيال غنوريهم لكم ونشرح لكم بالتصويره. الوغ اسكو حنا هضرنا على الفوق، دونك شنو اللي كنقدروا نبانو اليغونت من الفوق؟ لبست جو با ايتر اليغونت افيك ان ديباردور بحال هكا، الوغ كو في الصيف كنلبسوا لي ديباردور. مي في الصيف نيت مثلا بغيتي تلبسي شي ديباردور ما غاديش تلبسيه في شي بلاصه بغيتي تكوني اليغونت، غادي تلبسي اون شيميز 3 كار ولا هكذا خفيفه تاع لو لان ولا اون ماتيير زوينه باش تكوني اليغونت، مي ما غاديش تلبسي ديباردور. هذا ما كيعنيش اننا كنقول لكم ما تلبسوش لي ديباردور، ولكن غير كنفسر لكم لا ديفيرونس. دونك من الفوق كيبقى لنا اون فيست ولا ان بلازير، اون شيميز اولا ان بول تري جولي اللي لا ماتيير ديالو زوينه.
الوغ من التحت كنقدروا بيان سور نلبسوا دي بونطالون ان بو ريغوليي، دي بونطالون دروا، با د سليم باسكو لو سليم ما تعطيناش ليليغونس بزاف. ما نلبسوش سروال فيه جيوبه من الجناب ونقول انا جو سوي اليغونت. يعني حتى في لي بونطالون كيكون لو شوا ديالنا ان بو هذا ريسترين، ما عندناش بوكو دو شوا في لي بونطالون باش نكون اليغونت. الوغ ما يمكنليش نلبس سبرديله ونقول انا لبست بلازير ولبست ان بونطالون لبست معاهم سبرديله وجيت اليغونت. tu peux être casual chic في هذه المرحله، غادي تولي في لو كاجوال شيك، وهذه تقدري تلبسيها حتى يعني على حسب انت البلاصه اللي غاديه لها. لا كيسيون كي سو بوز شحال مره كيسولوني الناس اون بريزونسيال كيقولوا لي زينب اسكو جو بو اتر élégante avec des chaussures plates. Oui, bien sûr tu peux être élégante avec des chaussures plates mais ما يكونوش سبرديله، ما تكونش بالغينه، يكونوا يا اما موكاسان يا اما دوك لو ستيل ديربي. دونك tu peux être très élégante بهم، يعني ماشي ضروري دائما لي طالون. لو طالون حيت كيزيدنا في لا بوستور، كان داكشي علاش كيكون اونكو زعما كيكون ميو. بيان سور فاش كتدخلي دائما على البسه ان بتي فولار حتى هو كيجي اليغون. دونك لا دابا غادي ندوزو لكلكو فوتو اللي غادي نوريكم، غنهضر عليهم. وهنايا كل تصويره غادي نبارطاجي التصويره الاولى واللي هي غادي يكون فيها ان لوك ديال ان بونطالون ريغوليي افيك ان بول. ونشوفوا كيفاش هذا لو بول. دابا هضرت على لو بول، جيماجين كو فو ايت ان تران ديماجيني كيفاش غيكون هذا لو بول. بيان سور قلت لكم لا ماتير ديالو تكون واقفه، يكون تري شيك اي تو. دونك انا غادي نوريكم هذا لو ستيل هذا. بيان سور هادشي راه كيطبق على لي فام فوالي ولي فام نون فوالي. دونك بيان سور لا فام فوالي راه كتعرف الفا شوزيغ لو ميم بول ولكن كيكون طويل شويه. لي فام فوالي فاش ما كتكونش عندك الكريشه كتعاونك بزاف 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 في اللباس، لانه كتقدري تخشي لو بول وتلبسي لو بونطالون ما كتكونش عندك هاد البلاصه هذا، كتقدري من اللور يا اما لو بول كتلقيه من اللور اولا كتلبسي اون بتيت فيست فكتخلي عندك هذا. هي لا سول شوز باش كنصح انا لي فام فوالي يحاولوا يدخلوا شويه الكريشه، حيت الا دخلتيها فكتقدري بزاف د الحوايجات كتستافدي منهم. ستادير بحال دابا نعطيك مثال، هاد اللبسه اللي لابسه انايا اون فام فوالي ال بو لا بورتي، سيتادير لو بلازر هابط حتى لهنايا، يعني حتى هابط فايت لي فيس، ان بونطالون ان بول. دونك هنايا هاد البلاصه هادي ما كانتش عندك عامره بزاف كتقدري تخرجي بحال هكا تزيدي ان بتي فولار اون بوردو ولا اون نوار وانت لابسه نفس اللبسه. داكوغ. غير هنايا خصنا نعرفوا دائما لا فام سورتو لا فام فوالي كما قلنا حاول تنسق تلبس نفس اللباس، غير دائما كتزيد بحال دابا هاد اللبسه كما قلت لك، يا اما غادي ندير معاها ان فولار سامبل ما يكونش فيه حتى شي حاجه، يكون مثلا يا اما في الخزي يا اما في البوردو، ماشي لو روج البوردو، يا اما في لو نوار، وكيجيك مع لبسه كلها هي زوينه. اولا بعض المرات لي فام فوالي كيقدروا يسدوا هاد لا فيست بحال هكذا وكيزيدوا لها اون بوتيت سانتور هنايا وكتجي اوسي تري جولي اي تري مودرن. الوغ دونك كيما قلت لكم انا غادي نلونسي لكم دابا تصويره فيها ها هي غادي تشوفوها. دونك فوالا فيها ان بونطالون تري سامبل ريغوليي افيك ان كول مونتي، وواحده اخرى افيك هذيك لا سانتور اللي كتكون اللي كتسد من هنايا. دونك كنخليكم تشوفوا هذا لو ستيل. داكوغ. تري بيان. دونك دابا غادي ندوز لو ستيل تاني اللي غادي تشوفوا اللي هو اوسي هاد لو ستيل اللي كيكون باغ اكزومبل توجور ان بونطالون. انا كنوريكم دابا لي ستيل تاع لو بونطالون. التصويره الاولى اللي شفتو كان فيها ان بونطالون ريغولي، التصويره هذه الثانيه فيها ان بونطالون اللي هو ان بو دروا من التحت، ان سول لوك اي بي فوالا ان مونطو. هاد لو مونطو هادو فاش غنوصلوا لي مونطو غتعاودوا نشوفوهم. سي ان مونطو اللي بازيك دروا كي تري تري جولي اللي كاين في ليليغونس، يعني ما غاديش نسدو فحال هكذا، كنخليوه طايح حتى لتحت. الا كنت انا قصوره نحاول المونطو ديالي يوقف ليا غير عند الركبه ما يفوتهاش. اما الا كانت طويله شويه فكيقدر المونطو يكون شويه شويه طويل. دونك هنايا كما كتشوفوا لا فام افيك ان موكاسان فوالا اللي هو وقيله فيه ان بوتي طالون من اللور شويه اي ان بونطالون دروا اي ان بول من التحت ودرت عليهم لو مونطو. دونك هاد اللبسه هادي لا ميم شوز. مو سي جيتي اون فام فوالي
je mettrai la même chose. Si j'ai un petit ventre, غادي نلبس un pull في le beige مثلا ونطلقوا على le pantalon ونلبس من فوق le manteau ديالي. Et puis voilà, je mettrai mon foulard في le beige ou la le noir même ou la un vert بحال le manteau. Donc يعني فهاد le style هذا. Très bien. Donc كيفاش هاد le look غادي نشوفوا un look واحد اخر اللي هو مثلا لي بول. كاين اللي كيلبس ان بول كيلبس داك لو بول شويه كيكون القطن ما عمرني ما لبس من الفوق شي بول ولبسو لا ماتيغ ديالو رهيفه باسكو ما كتعطيكش داك لو لوك اليغون. الوغ هاد لا فوتو اللي كنشوفو سي ان بانطالون دغوا حتى هو من التحت طويله شويه افيك دي اسكاربان ان لوك سامبل حيت في ليليغونس ما تنبداوش نكثروا في لي كولور. دونك كنحاولوا maximum grand max 3 couleurs, mais si on est sur 2 couleurs c'est très bien. Donc هاد لو بول هذا جا هرس هذاك لو شيميزي تاع الفوق مع لو بانطالون ديال التحت avec des escarpins et puis un pull طويل. هاد لو بول طويل شتي toutes les femmes, ça peut être une femme voilée, une femme non voilée كتجي كتلبس هذاك لو بول من pour récompenser هذيك la petite veste. Et là, ça fait un choc, ça fait aussi le style lewa ou un look lewa élégant. Très bien. Comme on est toujours dans l'élégance. Comme je trouve qu'il y a des jeans, les pantalons avec les poches, les espadrilles, les accessoires. On est toujours dans la matière et dans la simplicité. Alors maintenant, je vais vous montrer un look un peu robe ou les jupes. Donc là, regardez-moi ces jupes. On peut mettre aussi des jupes. Les femmes qui ne sont pas voilées, elles peuvent mettre des jupes qui sont mi-genoux. Quoique les jupes شويه فوق تحت من الركبه كيجيو زوينين زعما اللي فايتين الركبه ils sont très à la mode. الا كانوا دي جوب بليسي الا كنت انا ان بو فورت نقدر نلبسهم ولكن هادوك لي بلي يكونوا رقيقين حيت كاينين لي بلي اللي كيكونوا رقيقين وكاينين لي بلي اللي كيكونوا غلاظ. دونك الا كنت شويه ضعيفه نقدر نمشي فيغ لي بلي الغلاظ. الا كنت شويه فورت نحاول دي بلي رقاق ولا ما يكونوش فيها كاع. الوغ هنا فاش كتجي tu peux mettre un peu من التحت دوك لي كول في فحال هكذا كتخشيهم في la jupe. Tu mets une ceinture si tu veux. Après tu mets une veste avec des escarpins. Alors هاد لو لوك هذا كيفاش غادي تقدر تلبسو اون فام فوالي؟ تقدر تلبس دي بوتين باسكو لا جوب طويله حتى لا شوفي. تقدر دابا راه خارجين ميم في لي فام فوالي كيقدروا يلبسوا لي بوت. مي هما لي بوت ما كاينينش في ليليغونس كاينين في لو كاجوال شيك. غادي نوريكم دوطخ ستيل في لو كاجوال شيك كي سون تري جولي. دونك انا نقدر نلبس معاهم دي بوتين اللي كيقدروا يغطيو لي رجليا. اي جو مي اوسي اون فيست مون فولار. نقدر نلبس ان بول هكذا من هنايا باش ما نلبسش لو كول في ونجيب لو فولار حتى لهنايا نحطو بحال هكذا. جو بو ميتر ان كوليي كوم سا بور دوني لا فالور لهاد البيسه. جو بو ميتر اون سانتور باسكو سون تري توندونس من الفوق. كوم جو بو ليسي لا فيست اوفيرت على حساب لو فونتر ديالي. تري بيان. دونك كيما لاحظتوا دائما لي شوسور سي تري امبورطون في ليليغونس لو شوا ديالهم. Alors maintenant, je vais vous montrer un autre look. Je vais vous montrer un pull et une chemise. يعني حيت دائما في ليليغونس كنبقى نقول واش غنلبسي لا فيست واش غنلبسي لا شوميز ياك ما غادي نولي ماسكولين. نو الوغ كاينين بليزيور لوك اللي كيكونوا بلا فيست او لا شوميز او لا بلو بول اي لا شوميز وكنقدروا نكونوا اليغون مي با ترو كلاسيك. Alors regardez-moi هذا اللوك هذا اللي غيكون سي ان ميلونج دو فوشيا افيك لو بلون. لاحظوا معايا انه لو بول اون كاشمير داكوغ راه قصير ولكن من تحت اون شوميز باسكو سا دون تري جولي فاش كديري اون شوميز من التحت. لا شوميز طويله سيتادير هي فايته لي فيس افيك ان بونطالون دروا اي دي اسكاربان. هادوك لي اسكاربان يمكن يلبس دي اسكاربان كوم يمكن يلبس دي موكاسان. اي صافي ان لوك لي هو اليغون. تقدر تمشي بيه للخدمه تقدر تمشي بيه لشي رونديفو باسكو جات هذيك لا شوميز عطاتو دو لا فالور. Vous pouvez même rajouter un accessoire très simple et ça peut aussi faire l'affaire. Donc il a la رجعتوا للتصاور غادي تشوفوا le mariage de couleurs et les styles كلشي رجعوا شوفوهم.
دابا انا كنحط لكم لا فيديو بكل تصويره وكنشرحها، ابخي نخلي لكم عاوتاني تصاور في الاخر الا بغيتوهم. Donc, alors, je vais vous montrer encore une photo d'Akhra pour un look élégant. Et là, c'est cette fois-ci uniquement avec un pull. Uniquement avec un pull. Donc, c'est un pull simple noir, où la matière diallo arida, fait des petits boutons là, avec un pantalon très simple en noir. Donc, le look là, ça peut être pour les femmes non voilées et les femmes voilées. Il y a imma غادي تاخدي un peu بحال هذا لو ستيل يكون لا ماتير ديالو مطلوقه ويكون طويل حتى لي فيس. دونك يعني فاش تبغيو تشريو حوايجكم بداو تقلبوا على لي بيس اللي غادي تشروهم يجيكم مودرن. نبقى نقلب نقول فوالا بغيت ان بو بحال هذا ستيل ولكن هو طويل ضروري واحد النهار غتلاقي معاه. حيت سورتو بور لي فام فولي انا كنقولها لكم ما يمكنش تخرجي تقولي انا غادي ندير شوبينغ اليوم، بالعكس خاصك كل مره تخرجي وكتلاقاي مع اون بياس اونيك، تحطي ان بودجي مثلا تقولي هذا البودجي بغيت ندير به الشوبينغ، ماشي كل واحد تخرجي دير به دقيقه واحده، حيت شحال مره فاش كنبغيو نديرو الشوبينغ ما كنلقاوش داكشي اللي بغينا. دونك غتحطيه كوم بودجي وكل مره فاش تلاقي مع اون بياس اللي كيفا تيرميني لا اولا كيفا كومبوزي شي لبسه من اللبسات ديالك هي اللي غادي تشري. دونك كما قلنا هذا اللوك هذا نوار اوسي، دونك سي تري جولي. اي بي فوالا دونك يعني توجور كما قلنا كنبقاو، انا غنعاود نحط لكم هاد التصاور. الوغ كنبقاو في داك ليليغونس. الوغ تري بيان ماتنون جو في فو مونطري اون اوتر فوتو اللي فيها لي شوميز. لي شوميز كيفاش نلبسوهم ومبانوش كلاسيك. الوغ دونك لا عندنا une chemise à droite avec un pantalon droit. Donc c'est très élégant, c'est très chic avec la chemise en bleu ciel. دونك تقدري عاوتاني الا كنتي فوالي لا ميم توني وتزيدي عليها ان بول بحال هذاك اللي شفنا في الغوز وهو طويل، تقدري تزيدي عليها اون بوتيت فيست. اي سورتو لي فام فوالي موا جو فو كونساي فيفمون هادوك لي مونطو يكون عندكم باغمي لي مونطو ديالكم دوك لي مونطو اللي فيهم غير هكا، يعني ما فيهمش هاد الكمام غير هكا اللي تيكونوا دروا فريمون كينفعوا لي فام فوالي بزاف، باسكو كتقدري تلبسي اون شوميز وما كتبغيش تلبسي المونطو اولا ما كتبغيش تحيدي المونطو، فكتقدري تلبسي هذاك سي سو فورم جيلي مونطو كيكون طويل وكيكون غير هكا كيجي مع بزاف ديال اللبسات. Alors la deuxième tenue, c'est encore une chemise avec un pantalon, regardez ce style là. Et puis après la même chose, c'est chemise à carreaux, mais حاولوا دائما les femmes qui sont fortes مننا éviter les carreaux horizontal، لبسوا دي كارو فيرتيكال فحال هكذا. وإلا كنا تري تري فورت من الفوق نحاولوا كاع نحيدوا لي موتيف من الفوق pour affiner la silhouette. Donc regardez-moi encore هذاك la quatrième, c'est un blazer. En fait c'est une veste avec pantalon, elle est un peu longue, donc la même chose تقدر تلبسها une femme voilée comme il n'est pas voilé. Très bien, maintenant je vais passer la photo suivante et je vais vous montrer différents styles de pulls et de pantalons اللي كيقدروا يجيو élégants. Alors هاد les différents styles vous allez les voir, un nude, un blanc cassé, un beige. moi surtout ردوا لي معاكم البال لي بول، حيت فاش كنقول لي بول élégant راه vraiment ça demande beaucoup d'efforts. خص لو بول يكون une très belle matière اللي واقفه مشدوده بحال هاد les différents styles اللي هنايا. Alors, et pour vous montrer un autre look aussi, donc les vestes matelassées, مثلا ما بغيتيش une veste بحال هكذا كلاسيك شي شويه، بغيتي une veste un peu شويه سبور ولكن بغيتيها quand même تجيك في ليليغونس، كاينين هاد لي فيست ماتلاسي ها هما. هادي في الخزي avec un pantalon beige avec des escarpins. Tu peux faire un foulard معاها en noir, tu peux faire un foulard في البيج, tu peux faire un foulard في الخزي. Donc vraiment ça fait très très chic et moderne et très élégant. Alors aussi on va aller vers le style Chanel. C'est une veste اللي دايما تتبقى في l'élégance اللي خصها تكون عند كلشي فوالي او با فوالي. دونك هادوك لي فيست شانيل كتقدري تلبسي من تحتهم ان كول مونطي في النوار، كتقدري تلبسي من تحتهم اون شيميز في النوار، كتقدري تلبسي من تحتهم اون شيميز بلانش. Tu peux les fermer, tu peux les ceinturer, tu peux mettre des robes longues معاهم, tu peux mettre un pantalon droit. Donc et vraiment ça fait un style très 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 chic, très élégant. Et voilà, et on a encore un autre style.
toujours dans ces deux styles d'abord différents, وحده مع un pantalon وحده مع une jupe. La chemise bleu ciel هي parmi les massaves غنشوفوها من بعد في les chemises. Donc là ça fait un style élégant avec une chemise en même temps un pantalon droit. Vous pouvez aussi mettre la jupe mais qui قلت لكم pour les femmes voilées vous pouvez mettre les jupes هكذا mi-genou mais كيبقى ليك pour le voile tu peux pas تعري رجليك. دونك لا كاينين دي بوت اللي كيكونوا طالعين حتى لو جونو ولكن محطوطين في لو كاجوال شيك ماشي في ليليغونس. تري بيان. اي بي عاد كنجيو لي تايور اللي كيكونوا نورمال بحال هاد لو تايور بلو سيل que vous avez ici. بحال هاد لي طايور هادو اللي عندي هنايا نوريهم لكم. دونك لي طايور سامبل بحال هكذا كيكون لا فيست اي لو بونطالون ديالها. مو جو راجوت ميم ان بتي فولار معاهم. دونك عندي في النوار عندي في البلو سيل عندي في لو روز. لا فيست كتجي حتى لهنايا كتغطي ان بونطالون. جو في فو مونطري لا كوب ديالو كومون الي. دونك لا كوب ديالو الي فوالا. J'aime bien le style, les métiers couches trop classiques en même temps moderne. Et donc voilà, la coupe elle est droite. Comme ça, un pantalon comme ça. كيجي مع la veste ديالو هكذا حتى لهنايا. Alors je l'ai fait de la couleur. Je l'ai fait rose aussi. عندي عاوتاني في هذا لو روز باردون. في هذا لو روز بحال هكذا. دونك هادو كيكونوا très élégants. On peut les marier avec des foulards ou là des chemises ou là des pulls من التحت. et تيكونوا طويلين شويه et ça fait très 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 élégant. يعني فاش كنبغي نكون élégant ما كنبقاش كنلصق هادي مع هادي ولا هادي مع هادي مي كنحاول كنلبس لبسه مقاده et ça fait l'affaire. Donc voilà. Et puis après je vais vous montrer un look اللي كيكون مثلا tu veux être élégante mais en même temps شويه décontracté بحال هذا اللوك هذا ديال لو بيج. دونك كتقدر تلبسي ان مانطو في لو بيج ولا سورتو عرفتي دابا راه في البرينتون وليفير ولوتون راه كنكونوا تري اون بو اتر تري élégant. راه الصيف هو اللي كيعذبنا شويه باسكو كيكون الصهد ما كتقدرش تلبسي لي فيتمون فكتبقاي بعض المرات حايره. دونك هذا لوك هذا افيك ان بتي فولار حيت لو فولار دائما فاش كتحطيه في شي لبسه كيعطيها ليليغونس. الا حطيتيه حتى في ان ستيل كاجوال كيعطيك لو كاجوال شيك. دونك هادي تاهي تري élégante. et puis regardez on peut être aussi في اللبسه الثانيه لو لوك كامل avec des bottines beige. هاد اللبسه هادي حتى هي ça peut être pour les femmes voilées ولا les femmes non voilées. un total look avec des nuances de couleurs او لا dégradé de couleurs. الا كنتي فوالي تقدري تطلقي لو بول او لا مثلا تقدري تدخلي لو بول شويه من هنا وتطلقيه شويه من اللور. اي فوالا ولا ديري يا اما ان مونطو من الفوق يا اما اون فيست من الفوق يا اما ان بول. دونك دائما لي فام فوالي حاولوا انكم تختاروا ثلاثه الحويجات باش يبقاو يسهلوا عليكم. يا اما اون فيست طويله يا اما ان بول يكون شويه طويل يا اما لو بول هو en lui-même ولا الشميز اللي غتلبسي تكون طويله من هذا. et puis voilà des fois on va voir هذا لو لوك بلو مارين. بحال دابا هذا تقدر مثلا اون فام فوالي تزيد من تحتو اون شيميز باش يتغطى لها هنايا ودير ان بتي فولار افيك ان بونطالون بلون كاسي. سي تري تري جولي. ou bien الا ما كنتش فوالي جو بو راجوتي على هذا لو ستيل دو بول ان كوليي ولا ان فولار ولا شي اكسسوار صافي بحال داك لو بول كيعطيه بداك لاكسسوار كتخرجيه كتعطيه ليليغونس. لانه فاش كتلبسي ان بول بوحدو بلا حتى شي حاجه كيعطيك غير لو كاجول ولا لو كاجول شيك. باغ كونطخ فاش كتزيدي عليه اون بيتيت توش يا فولار يا اكسسوار ça valorise le pull. Alors et puis voilà on termine avec un look chemise pantalon et des sandales. Là pour vous dire que même les sandales ils peuvent être élégants, pas que les escarpins, pas que les chaussures. Donc plus raffinement, mais même avec des sandales
je peux être très élégante. Donc voilà, j'ai fait un peu le tour. Je vous ai montré quelques photos pour vous montrer l'élégance. وشفنا اشنا هي être élégante. اشنا هما comment je peux composer mes vêtements si je veux être élégante. Après, bien sûr, le casual chic, où il fait le choix énorme. Et maintenant, c'est très très joli aussi le casual chic. Tout dépend de une radine. Donc, je pense que c'est clair pour vous. وباينه واضحه الفكره اشنا هو maintenant l'élégance شنو هما لي بياس اللي كيتكونوا انا عطيتكم فكره مي ابري فاش غنوصلوا لي ماستاف راه غنوريكم لي ديفيرونت بلازير لي ديفيرونت شوميز لي ديفيرونت بول كومون لي ماريي اون فوار تو سا مي دابا خذوا فكره اشنا هو اشنا هي ليليغانس